السلام عليكم اختي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ياك هانيين صحيحين؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير باحسن الاحوال وصحة جيدة يا رب. اليوم نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم فاتحة. غندير واحد البريوش نشاركو معاكم، وكنشكركم على المتابعة ديالكم، على اللايكات ديالكم، على التشجيعات ديالكم، وعلى المتابعه. الله يجازيكم بخير. كنشكركم داخل المغرب وخارج المغرب، وشجعوا اختكم وتعاونوا مع اختكم، راه بسيطة على قد الحال. تعاونوا معاه باللايكات وبال partage وتفرجوا. وكنتمنى تانا تعاونوني في القناة ديالي وتانا تطلع ليا تانا ان شاء الله يا ربي. شحال كنتمنى ديال الحوايج بغا تعاوني هاد القناة نديرهم منها يا ربي، الا كمل على خير، الا كمل الله على خير. وكنتمنى لكم صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، غندير معكم واحد البريوش، غندير معكم واحد 4 2 3 4 5، 5 معالق ديال السنيده. ندير واحد شوية ديال الملحة، ندير واحد، غندير ابيض ديال البيض، والصفر غادي نخلي. البيض راه حيدته، ما خصنيش نديرو دابا، نسيت انا مع ملي كندير الكاميرا كتخلعني. غندير الخميره معجونه، ندير هاد تقريبا معلقه مع عامر، وغندير واحد الخماره ديال الحلوى. وغندير كاس ونص ديال الحليب دافي دفيته. غنحركو بحال هكا، ونزيد واحد نص كاس ديال الدقيق. الدقيق ها هو مغربل نقي. هادشي خوتي المشاهدين على طبيعتي، ما غنزوق ما حتى شي حاجة اللي كنديرو في داري، غادي نشاركو معاكم ونديرو معاكم. ما غنبينش شي حاجة اللي ما نقدش عليها ولا ماشي في الصفة ديالو. صافي درك حركته، غادي نغطيه ونخليه يختمر واحد شوية، وغادي نرجع لكم باش ندير الدقيق ونشارككم معاكم كما جا. خليكم معايا. هانتوما بعد ما خمرت، ها هي غطيتها بالبلاستيكه، ها هي خمرت. غادي ندير فيها، غادي ندير واحد 4 الكيسان ديال الفورص. ندير بعدا واحد نص كاس ديال الزيت والزبده، ونغربل الدقيق حتى هويا. درت واحد الكاس، وندير واحد بيض بيضة ها هويا، كنت نسيت قبيلة ودرتو. ونتمنى من الله الفيديو يعجبكم. ايوا قبلوا على خاطركم، فيديو بسيط على قد الحال. كلمات كيمشيو ليا والله العظيم، الكلمات كيمشيو ليا ملي كنزيد نهضر. قبلوا على خاطركم كما هي. ونتمنى من الله الفيديو ديالي يعجبوكم، وما تملوش مني، واخا ما يعجبوكمش طلقوه معاي يزيدوا كاع ما تفرجوا. ديروا اللايك، كثر من اللايكات، اشتراك في القناة. وندير 4 الكيسان اللي خصني غنزيد. ودرت واحد نص كاس النوبات الاول باش خمرت لينا الخميره. كيجي زوين هاد البريوش. كيجي واعر. انا درت 4 الكيسان، ما قلتليش غادي نزيد. بحال كانوا جايين عندكم شي ضياف تزربوا عليه، دغيا تخمروا في البلاصه، تخمر ديروه مع الصباح في البلاصة يوجد وزوين، احسن ما تاخذوا من المخبازه. تعرفوا واش كليتو المخبازه، كتاكلوا داكشي كثير بالزبده والزيت، ما كنقدر كاع انا ناكله. مازال هذا تعرفي واش دايرة فيه، زين زعمي تاكلي. ايوا نتمنى من الله جربوه. شتي هما بحال 5 الكيسان اللي درت انايا. بحال ما هكا غندير واحد النقيطه ديال الزيت، صافي ونخليها تخمر، ومن بعد نرجع لكم ندير لها شوية الزيت نجمعها. هذيك الساعة واخا راه كتلصق هي، ماشي غاد زعما تقول لاصقه في اليدين، هي ضروري من تلصق. زيدي دعاء اري ليا الزيت، غنجيب الزيت نرجع. انا خويت واحد شوية ديال الزيت باش غنجمعها بحال هكا، باش الزيت كيجمعها ليك. ها هي تجمعت، شفتوا؟ ما تخليوهاش قاصحة بزاف وما تخليوهاش جارية بزاف. صافي درك هنا جمعتها، غادي نغطاها تتخمر، هذيك الساعة نرجع معاكم نوريكم الشكل النهائي. خليكم معنا. بعد ما خمر ليا هاد البريوش، ها هو يعني هاد الشكل، شتي ندير ليه شوية ديال الزيت، غادي ندير ليه بحال هكا باش نحيد من هاد، نخرج من هاد الهواء بحال هكا. غنحطو هنايا، هنا نقي، يلاه غسلتو ونشفتو. وغادي ندير كويرات، ندير على شكل كويرات بحال هكا، هاد الشكل. ندير كويرات صغار ولا كبار، المهم على حسب اللي بغيت. ونتمنى من الله هاد البريوش تجربوه وتقولوا لي عليه واش زوينين، واش جاوكم زوينين ولا خايبين. والله الا عجربوهم، عرفتي كندير ثاني وحدين اخرين ثاني كيجيو الفن، والله حتى احسن من ديال المخبز، ديال هذيك الشهده راه دايرة في ليحه في القناة، حتى هي زوينة. حتى نقرص على هذا الشكل بحال هكايا. ندير فيها شوية confiture. confiture انا الا كان عندكم معاقل احسن، معاقل انا عندي هذا خدمت عبي هذا. نديروا لها هذا الشكل بحال ما هكايا، تسدوها باش ما تخواش بحال هكا. تحطها في الطاوه على هذا الشكل. ها هي الطاوه ديال القاعد، داك القاعد اللي ما كنلصقش ديال الزبدة، نديرو ثاني بحال هكا هذا الشكل. اللي عنده الشوكولاطه يدير الشوكولاط، اللي عنده confiture يدير confiture، اللي ما عندوش بلاش، المهم على حساب اللي موجود عندكم في الدار. ندير بحال هكا، تسد بحال هكا، نديرها في الطاوه، استمر على هذا الشكل بحال هكا، ما تقرصهمش بزاف على حساب. الا كان confiture ديال ال fraise تا هو كيجي زوين. انا عندي شوية راه بغيت نخدم بهذا الشيء اللي عندي صافي، حيوانات غادي يكونوا سادين. رجعت مع الوقت ديال الغدا، انا كندير هادشي بكري باش يلاه يوجد ليا العصر. كيجيو عامرين من الداخل ويجيو زوينين. شتي هادي عمرتها بزاف مبغاش. ايوا خليكم معايا تنكمل ونوريكم الشكل النهائي. وهادو حتى هما غادي ندير ليهم الشوكولاط. هما الشوكولاطات غنديرهم بحال هكايا. جبت الشوكولاط ديال 4 ريال، الا كان هذاك الشوكولاط داك الطويل احسن. على هذا الشكل confiture. المهم اللي كاين ما كاينش راه ديروا عبلاش بحال ما هكا. نعمرهم بالشوكولاطه يجيو زوينين. تقطعوا داك الشوكولاطه ديال 4 ريال، تقطعوها على جوج وتوجدوها كسكراب الفطار. ها على هاد الشكل بحال هكا. درت الصفر ديال البيض، غندير واحد النقايطه ديال الخل باش ما تجيش الريحة، باش ندهنهم ونخليهم يخمروا، باش ما تيخمروا عدد دهناهم باش ما يخسروش. الصفر ديال البيض درتو، غندير واحد المسمن تا هو غادي ندهنو، غادي يبقى عندي غادي ديروا لهم بحال ما هكايا ودهنوهم بالصفر ديال البيض. كان عندكم اللوز effilé ديروا اللوز effilé، ما كانش عندكم ديروا الكوك. المهم انا ما عنديش، اللي عنده اللي كيبغي الزنجلان يدير زنجلان، المنافع، السانوج، كله واش كيدير. المهم انا غندهنهم على هذا الشكل كلهم صافي، ونحطهم في الفران تيخمروا. هذيك الساعة غندير لهم شي حاجة. ها صايبه كما كتشوفوها نتوما، شي زعما ما فيش مقادير بزاف، ما يكلفكمش بزاف ديال الصير، ما يكلفكمش العجينة. تخمروهم الصباح من تفيقوا من النعاس صافي، تخليهم توجدوهم الكسكرو. بحال هاد الشكل بحال هكايا. هما الدهنات صايبه صافي، غندخلهم للفران تيخمروا، وهاديك الساعة غادي نشعل عليهم. الخلا بغيت نشارك معكم هاد المسمن ديال الفران، نشارك معكم العجينة، نشارك معكم التكراس. هو على هاد الشكل حتى هو كنديرو في الفران، كيجي زوين، كيجي ممرق، كيجي عرفتي كيجي قطني من الداخل، فش توريك عليه بحال الكرواسه، الكرواسه ديك اللي كتباع في المخبزات بحال هكا. ولكن هو كيكرفش شوية في التكراس، ولكن ماشي مشكل. الحاجة اللي كتجي زوينة واخا تعذبي عليها، المهم تجي مزيانه. كديروا وحده في وحده، كتقرصوا بالزيت والزبده. هنايا راه داهنا، الله اكبر، هنايا داهنا الطاوه، وكنديرهم على هذا الشكل، كندير وحده في وحده وكنخليهم حتى يطلقوا شوية، وندير لهم هذا الشكل بحال ما هكا، بحال ما هكا. الا خليتوهم تخمروا شوية عاودوا خمروا، كيسهلوا في التكراس. شتي بحال ما هكا. انا قررت جوجات اخرين بغيت نشارك معكم هاد الثاني اللي بقى بحال ما هكا، كيكونوا ساهلين. كرص فوق ال potager كيعاونوك على التكراس، كيجي واعر هاد المسمن. يعني كتخليه تيخمر في القصريه وتعاودي يخمر في من الكرص ثاني يخمر في الطاوه، وندخلوه الفران بهذا الشكل بحال كيجي زوين. انا عندي هذه صغيرة كما هكايا، كرصوه بحال ما هكا ودهنوهم بالصفر ديال البيض، دهنوهم قبل ما يخمروا. انا مصايبه داك الصفر ديال البيض وكدير ليهم الزبدة، دهنوهم بشوية الزبدة. الصفر ديال البيض هو غنديرو دابا بحال ما هكايا. انا غندير بيدي باش ما هذيك ما كدهنش ليا مزيان. عندي ها هي حاطه هنا في لابابو، كتعصبني. صافي، اللهم اليد خدامين خدامين بيدينا، ها كيجي ساهل بحال ما هكا باليد، وما كيضيعش لكم موبايل. صافي على هاد الشكل، ونخليه تيخمر وندخلو للفران يطيب. هذيك الساعة نوريكم الشكل النهائي. هانتوما اخوتي المشاهدين، بعد ما شاركت معكم هذوك الكريسات، ها هما هانتوما كيفاش جاو ناضين فشفشين زوينين. جربوهم وردوا عليا في ال commentaire. وانا غادي ندهن لهم درك عا بال confiture، هنايا ندير لهم ال confiture وندهنهم بالكوك. صافي، الله يجعل شي بركة. كاينش اللوز effilé، الواحد اللي كاينه يقضي بها وصافي. بغيت نقسم معاكم شي وحيده، ويني باقي سخان بزاف، هما جاو زوين اقتصاديين بعدا، ما كيكلفوش بزاف، ساهلين في العجينة وفي كلشي. غندهنهم بحال ما هكايا، اللي بغا يدير لهم vermicelle يديرها، اللي عندك العسل، المهم اللي موجود عندك في الدار. انا الكوك دايرة في هاد القرعة، القرعة ديال الزاج، كيجيو زوينين، انا كيعجبوني انا بال هاد ال confiture والكوك. حتى اللوز effilé حتى هو كيجي زوين. شوف كيفاش كيجي. انا غادي ندير شي بالكوك شي بلاش بحال ما هكايا. هما بغيتهم نصاوبتهم غادي يجيو على هاد الشكل. غنقسم معاكم شي حيده واخا باقي سخون. هانتوما هاد الشكلاط كيفاش كيجي، الشكلاط كيجي الوسط، فهمت شتي كي كتجي، كيجي شهوة منهم. ها والاخرين دايرة فيهم confiture، اللي بغيتي ديروه نتوما ديروه، يرحب. يا والسلام عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله يا رب. ما تنساوش ديروا like. هانتوما ها الكريسات اللي شاركت معاكم، هما دهنتهم بال confiture جاو هكا زوينين. ها المسمن ما شاركتش معاكم العجينة، ها هو كيفاش تصايب. شوفوا تبارك الله كل وحده كيفاش كيجي مربع، كيجي زوين. هادو راه ثلاثة فوق بعضياتهم واعرين. نتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم، تشجعوني وديروا واحد like. وها هي الحرشه ديالنا ما شاركتش معاكم حتى هي طيبتها، شوفوا كيفاش جات دايرة في الطبق. ايوا نتمنى من الله هادشي يعجبكم وديروا واحد like وواحد ال commentaire يكون زوين، تعاونوا مع اختكم في الفيديوهات وفي الفيديو، خليه يكمل. الله يرحم لكم الوالدين فضلا وليس امرا، وخيركم في دياركم، كل واحد خيره في داره. حنا المهم غير نشاركوا معاكم هادشي، حنا ما كنديروش ديما، حنا علاش عندنا شي واحد عزيز ولا شي ضعيف ولا نكبروا به زعما ونعيطوا عليه، وما هادشي ما كنديروش حنا ديما. ايوا نتمنى من الله يعجبكم وما تملوش من خدكم. ايوا وقبلوا عليا، قبلوا عليا كما انا. ايوا خليتكم على خير، السلام عليكم، نلقاكم بالصحة والسلامة في فيديو جاي ان شاء الله يا رب.